كل مباراة مهمة هنا في المنتخب، soit match amical soit match officiel. C'est vrai تكاليفينا après 4 matchs، mais لازم surtout وين راح نلعبوا في ملعب جديد، لازم نقدموا مباراة جيدة ونمتعوا الشعب تاعنا ان شاء الله. وهذه هي لازم نبريباريو بها les échéances تاع Coupe du Monde. ان شاء الله. على ذكر الملعب، اول مباراة للمنتخب الجزائري حتكون في ولاية تيزي وزو في هذا الملعب الجميل، اكيد انه اقبال جماهيري كبير. المباراة تكون عندها خصوصية تاريخية بالنسبة للمدينه، وخصوصيه ايضا بالنسبة للمنتخب اللي يكون تاهل ويحضر الى التصفيات المؤهله للمونديال اللي تكون في شهر مارس. Bien sûr، راح نلعبوا في ملعب تيزي. شفنا déjà les matchs تاع JSK ثما، رانا نتبعوا في les matchs هنا تاع ال championnat تاعنا وين كان toujours stade plein. تيزي toujours معروفة بال football وبناس تاعها اللي يحبوا ال football، وحنا راح نروحوا ثم باش نقدموا لهم مباراة جيدة وباش يتمتعوا معنا ان شاء الله. كيما رانا نشوفوا، à chaque fois نبدلوا stade، à chaque fois نلعبوا في une ville، هذه ça fait plaisir لينا و ça fait plaisir للشعب الجزائري باش نقدموا l'occasion لكامل الشعب الجزائري في كامل انحاء الجزائر وين يقدروا يشوفوا مباريات المنتخب الجزائري. شكرا.